بابا انا خدت قرار ان انا اخس. تخس؟ هو فين يا ابني اللي انت عاوز تخسسه ده؟ ايه يا بابا، هو انت مش شايف كل الكرش ده؟ كرش؟ كرش ايه يا ابني؟ هو انت بتفهم حاجه؟ ده 6 باكس. 6 باكس ايه يا بابا، وانت مش شايف كل الكرش ده؟ يا ابني كرش ايه؟ ده انا مسميك البجرام تقول لي كرش؟ سيبك انت بس يا بجرام، انت مش محتاج جيم ولا حاجه، تعالى كل معايا. مفيش فايدة، مع نفسك يا بابا. احمد. يا حماد، ايه ده؟ هو انا جاي لمين؟ وايه في خدي؟ لا يا احمد خلاص مش عايز حاجة. استنى بس يا حماد، انت كنت عايز ايه؟ انا كنت جاي اسألك على جيم عشان اخس، بس شكلها كده ما فيهاش امل. لا في امل طبعا، انت جيت للشخص الصح على فكره. ده انا وبلا فخر مخصص نص البلد. نص البلد؟ مش باين يعني. انا ما بحبش اتكلم عن نفسي، انت بس قول لي انت عايز تخسس ايه وتنزل كام كيلو. هو في غيره اللي تعبني ومحسسني ان انا عامل زي الوحدة الحامل؟ بس كده؟ ده تخسيس الكرش ده اسهل حاجه بالنسبه لي. انت بتتكلم بجد؟ طبعا بتكلم بجد. كده بقى احنا عرفنا انت عايز تخسس ايه. قول لي بقى انت عايز تنزل كام كيلو. كام كيلو ايه؟ من لما تخسس الكرش هنزل في الوزن. لا انت كده بتتدخل في شغلي، وده اكتر حاجه بتضايقني. يا باشا لو مش عاجبك شغلي شوف لك اي حد تاني، انما ما تتدخلش في شغلي. انا اسف يا كابتن أحمد، بس في سؤال صغير بس كده. اسال. مش انا لما اخسس الكرش هنزل برضك في الوزن؟ ايوه كده، اهو كده انا ارد عليك. انا لما اخسس لك كرش هخسس لك الكرش بس، مش حاجه تانية. فبالتالي الكرش بس هو اللي هينزل، فمش هينزل حاجه من الوزن. معلش اصل ما كنتش فاهم بس. واديك فهمت. يلا بقى نبدا الشغل. يلا بينا. 10 بطل احسن. 10 وحش. عاشي ودي تمرين اصلا؟ برضه هتتدخل في شغلي؟ لا مش كده، بس انا عايز اعرف التمرين ده بيعمل ايه. اهو كده انا اقول لك التمرين ده بيعمل ايه. التمرين ده يا سيدي وبلا فخر انا اللي مخترعه. التمرين ده بقى بيعمل ايه؟ التمرين ده بيستهدف عضله الفك. يعني كل ما تاكل كتير العضله هتشتغل كتير، فوشك هيحرق دهون، ولما تحرق الدهون هتنزل الوزن اللي انت عايزه. اوه انا كده فهمت. طب يلا نخش على التمرين اللي بعده بقى. هنروح نعمله في الجيم صح؟ يا ابني جيم ايه؟ ده انا مخسس نص البلد من غير ما يروح الجيم دقيقه. تيجي انت تقول لي جيم؟ امال هخس ازاي؟ من التمارين اللي انا بمرنها لك دي. والله العظيم انت شكلك ما تفهم حاجه بكرشك وفي حياتك دول. نيجي بقى للتمرين اللي بعده. انت هتجيب حاله المحشي اللي جوه وتاكل 5 صوابع مع كل خطوه هتمشي. محشي؟ انا قلت انت ما بتفهمش حاجه، ما حدش صدقني. واد يا محمد، انت يا محمد خد بس هقول لك. طب تعالى قوم نطيب عشان مش عارف اقوم. ما قداميش حل تاني غيره بقى. بقول لك ايه يا محمود، قول يا حمو. انا خدت القرار ان انا لازم اخس وعاوزك توديني الجيم. تخس؟ انا مش شايف عندك اي دهون يا ابني. استنى كده. برضه مش شايف اي دهون. ده انت فورمه يا ابني، ده احنا مسمينك البيك محمد. يا عم بيك محمد ايه وانت مش شايف الكرش ده كله؟ كرش؟ هو فين الكرش ده؟ انا مش شايف غير 6 باكس تقول لي كرش؟ وحتى لو كرش، الكرش ده عز يا خايب. عز؟ تعالى يا بيج محمد كل معايا، بلا جيم بلا بتاع. الظاهر كده مفيش فايدة. وسع. قوم افتح الباب يا اخويا عشان مش قادر. ما يولع على الباب، الاكل اهم. طب والناس اللي بره؟ طالما انت خايف عليهم كده قوم افتح لهم انت. يولعوا، الاكل اهم.